I'm wrong, wrong. I don't wanna be right. If you tell me I'm wrong, wrong, I don't wanna be right, right. If you tell me I'm wrong, wrong, I don't wanna be right. Am I wrong? My radio song send me where I belong, and when I'm alone, it makes me strong. My radio song send me where I belong, in the world of dreams where nothing is wrong. Every time when I'm feeling alone, I turn the music on my radio. I pump up the volume so loud, the speakers are breaking down. والله بكل صراحه المباراه هذه حتى الا جات في ظروف نقول لا باس بها. المستوى الفني نقول كان مقبول من طرفين، فريقين قدموا نقول الشيء اللي كان مطلوب عليهم. احنا بالنسبه للفريق نتاعي نظن ضيعنا الفرص عديده، خاصه في الشوط الثاني كنا نرجعوا مباشره للتعادل. نقول سوء حظ وبعض الاحيان قلقت من بعض من اللاعبين ما سمحتناش باش نسجل. حتى اذا كنت عندنا صعوبات باش نبدا المباراه، انا نظن الشوط الاول كان متوازن حتى الى الفريق الغليزاني دخل وعرفنا كيفاش نتحكموا بالضغط تاع بدايه المباراه. بعد الهدف اللي خدينا هدف على طريقه ضربه الجزاء، نظن هذا ما ضربه جزاء شويه قاسيه وكما يقول لك صعبتنا امور. رجعنا لمستوانا ورجعنا كره، والشوط الثاني كان نظن كان في المستوى المطلوب، اللاعبين داروا المجهود تاعهم باش نرجع مع النتيجه. يا للاسف نزيد اليوم نقول الحظ خاننا، وهذه هي حقيقه لما نسجل هذا انهزمنا في عقر دارنا وزدنا انهزمنا اليوم. ضروري انسان يعاود كما يقول لك يراجع نفسه، وان شاء الله المباراه مباراه باقيه، والباقي كما يقول لك اكثر من الشوط الثاني، اكثر من الشوط باش نعاود نرجع المنافسات. 17 مباراه كل شيء ممكن. نتمنى برك الرجوع بعض من اللاعبين من اصابه، رجوع تان هذه ممكن تسمع تعطينا اكثر كما يقول لك استمرار واكثر قاعده في اللعب. هاي كيفاش. شكرا صاحبي، شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الى كما قال، المباراة كانت صعيبة والفريق الزائر يعني كان عنده يعني قدرات وطموح كبير في هذه المباراه. يعني اخذنا يعني بصفة يعني كاملة يعني التنظيم تاعنا في الميدان في الشوط الاول، وفي الشوط الاول سجلنا هدف يعني في ضربه جزاء، ولكن كنا نجموا نسجلوا ثلاثة ولا اربع اهداف في الشوط الاول. ولكن في الشوط الثاني يعني كانت عندنا عاود فرصة في البدايه، ولكن القانونية قتلت كل شيء، ولهذا هما كما قال رجعوا في الميدان بصفة يعني نظيفة ولعبوا كره jusqu'à 20 minutes التاليه. ولكن حنا كنا كما قال physiquement محضرين، وكنا عاملين لهم يعني الاماكن اللي ناخذوهم يعني باش كما قال ما سجلوناش. الحمد لله، كما قال نتيجة ايجابيه، وان شاء الله يعني كما قال هذه البطولة راه عادها في البدايه، يعني ما نزربوش وما نقولوش يعني الهدف تاعنا يعني الصعود ولا شي حاجه. حنا toujours الهدف تاعنا يعني كما قال se maintenir dans cette division dans les bonnes positions. يعني المباراة نشكروا يعني الانصار اللي جاوا بكثرة يعني في الملعب هذا. Je pense que c'est la dernière rencontre يعني dans ce stade. نودع يعني اهل واد ريو et on les remercie بزاف et on les remercie beaucoup. كم الحمد لله اللي ربي وفقنا وربحنا هذا الماتش ورانا parmi les premiers. الحمد لله، ربي راه موفقنا وحققنا هذه النتيجة ايجابيه، ومازال الخير قدام، وان شاء الله ما نكملوا في هذه la réussite. وبربي ان شاء الله نوعدوا الانصار ونشكروهم parce que راهم واقفين معنا، والادارة والطاقم الفني كي ثاني، وان شاء الله نزيدوا نفرحوهم ان شاء الله يا ربي. Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. Bon، خلوفي محمد، لاعب مولودية سعيدة، لاعب سريع غليزان سابقا. Bon، لعبنا مع سريع غليزان، كما يقول لك فريق القلب، نكونوا صريحين. Bon، احنا لعبنا المقابلة contre سريع غليزان. Bon، لعبنا لعبت على جزئيات، هذا هو الديربي تاع الغرب كما يقول لك. هما جاتهم penalty مشكوكه، العلم لله، خلوا الحكم على الضمير تاعه. Bon، احنا جاتنا les occasions، ربي ما كتبناش، ونقول لهم صحتكم اخو، هذا ما كان. والكلمه، الاستقبال تاع الانصار في سيري غيزا؟ Bon، الاستقبال تاع الانصار نشكرهم بزاف بزاف. نعرفهم باللي هما يبغوني وانا نبغيهم بزاف ومازالهم في قلبي. ونقول لهم، انا نقول لهم غير حاجه، انا ما رحتش على خاطر دراهم المولوديه سعيده. انا كما يقول لك انا joueur خدام على روحي، خدام على عائلة تاعي، الحمد لله يا ربي. نقول له، نعاودها لهم، انا ما رحتش على خاطر دراهم، رحت على خاطر لا غالب، كما يقول لك الادارة السابقة تاع ساري غيليزان ما كانتش كما يقولوا، كانوا كاع راحوا هددوا بالرحيل. Bon، كما يقول لك انا اتخذت قرار تاعي ورحت المولوديه سعيده. كما يقول لك الاستقبال كان حار حار. نشكرهم بزاف بزاف ونقول لهم تقعدوا في القلب في القلب. ان شاء الله من الماركاتو ربي يجيب الخير ان شاء الله، وشكرا. Come on.